السلام عليكم شبيبه، خوتنا كي راكم دايرين؟ لاباس؟ صحة بخير؟ الحمد لله. كما وعدناكم راهي 12 و5 دقائق، درنا لكم روطار تاع 5 دقائق، سامحونا. الاخبار جايه غير هما خويا حافي سراج، هادي سراج، الاخبار جايه غير هما خويا العزيز. حمزه سلام، واش راكم خاوتي؟ لاباس؟ صافا؟ سلام يا حي المعتصم بالله، ان شاء الله ربي يخليك غير معتصم بالله. كي راكم خاوتي؟ لاباس؟ راهي بارتو الكونيكسيون، بصح شوف انت كي داير لابيس اللي راك دير بها موبيليس نجمه جايزي سي با كي داير راك دير بها حمزه. كونيكسيون تروح وتجي. صح اخويا عمر، صح اخويا يوسف، صافا راكم غايا شبيبه؟ لاباس؟ غايا بغينا نهضروا على الاخبار جيه، هادو الاخبار جيه ورانا موراكم، وما نطلقوكمش باذن الله حتى نكشفوكم ونفتحوكم كما راكم تشوفوا في خاوتنا، وراكم ديروا لهم بالصوره مقوده. حنا تاني غادي نجبد لكم خراكم ونجبد لكم الصوره تاعكم الشابه الزينه تاع التحركيس تاع فرنسا وتاع سموه، وانتم عايشين غايه في فرنسا تحوسوا تخلطوا الجزائر، تحوسوا ديروا الفتنه وتنوضوا الشعاله في الجزائر وغير هذه اللي ما تقوم لكمش باذن الله. الشعب الجزائري راه فطن وفاق بكم والحمد لله. خاوتي غادي نفوتو غير واحد الباساج تاع فيديو هكذا باش نشوفوا هاد الفرشيطه هادي واش هي. راه كاين واحد الشيخ راه غادي يهضر عليها، تابعوا معايا خاوتي مليح هاد الفيديو. غادي عليه الفيديو البارح قال لكم راجل وداير هكذا والاحمر هذا الدم والامازيغي واقف. راكم شفتوا هذاك الفيديو هذاك جو بونس غادي تشوفوا الحقيقه تاع هاد الانسين هادي واشنو. غادي نبداو بهذا وبعد عندنا 3 مواضيع غادي نهضروا عليهم باذن الله. تابعوا معايا خاوتي ومشاركه والبارطاج خاوتي، بارطاجوا. بسم الله الرحمن الرحيم. شوفوا خاوتي، ها حق ربي لاصوري ما بغاش تمشى فيه بتا المولي تاع شعواد الله يحفظ يوسف. استغفر الله يا رب، استغفر الله يا ربي، استغفر الله. غادي تسمعوا واحد الشيخ واش راح يقول لكم على هذا بسم الله الرحمن الرحيم. يا لطيف، هذه لاسوري وداروا فيها الشعوذه ويتحارش الشعب الجزائري. يا الشعب الجزائري كاع راك مسحور. غادي تتبع معايا الفيديو غادي تشوف هذا اللي كسموه واش هاد الانسين هادي واش الفوائد نتاعها. فهمتوا؟ هذه لاسوري مباش ان شاء الله يحفظ الصر ويتحارش الشعب الجزائري اللي راه مخدر وراه مسحور الله يحفظ. روحوا رقوا رواكم، روحوا ديروا الرقيه. اسمعوا خوتي. الا هو الشيطان. وهنا يتضح لكم جليا كذلك هذا الرمز الذي هو رمز للماسونيه ولعبده الشيطان. وهذه كلها للاسف الشديد شبابنا يضعونها حول اعناقهم ويشترونها بالاموال وهذه كذلك، ولكن هذا الههم الا هو الشيطان. وهنا يتضح لكم جليا كذلك هذا الرمز الذي هو رمز للماسونيه ولعبده الشيطان. ايوه هذا هو اللي كاكم بنادم واقف وفيه الاحمر رمز ماسونيه. وسمعوا واش يقول لكم هذا الشيخ. الله يستر عليكم، تابعوا معايا مليح هذا الشيخ واش راه يقول. الشيطان. وهذه كلها للاسف الشديد شبابنا يضعونها حول اعناقهم ويشترونها بالاموال وهذه كذلك، ولكن هذه تكون عند الافارقه كالسنغال وغيرهم. وهذه هذه الرموز للاسف الشديد هذه الرموز يكون عليها اصحاب، بحيث ترى ان هذا الشاب يضع هذه الرموز ولكن وكلوا بهذه الرموز جني ماسوني مثلا، هو يشعر بقوه بهذا الرمز، فبمجرد ان يعتنق او يضع على عنقه الشاب هذا الرمز حتى يصير في ركب الماسونيين او يفكر بتفكير الغربيين وتفكير اللادينيين.
من حيث لا يدري، يا رب تستر يا ربي. ولكن إذا ما اجتهد في الرقية الشرعية اتضح أن معه جني من هذا الضرب ومن هذا الصنف. فنسأل الله تعالى يحفظ الشباب المسلمين وعلى الناس. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم يفعلون ما يأمرون. طيب هذه صحيح. فهمتوا خوتي؟ هذا الانسين تبع الماسونيه، وهذه يديروها عبده الشيطان. عبده الشيطان اللي راهم عندنا ديك الجهه، راكم فاهمين خوتي؟ وقال لك باللي يديرها الجن ولا يديرها الانسان باش يتقوى بها. راكم فهمتوا ولا سموه؟ ولا نعاود لكم باش تسمعوا مليح. هكذا كاين اللي ما سمعش دخلوا غير دروك. نعاود لكم باش تسمعوا مليح وتفهموا هذا الرمز هذا تاع الفرشيطه واش راه يقول. باسكو الفرشيطه فرشتوكم كاع فرشتوكم كاع الشعب الجزائري راهم فرشط. نوضوا روحوا ديروا الرقيه وديروا الضربوا الخفيف، روحوا ضربوا الخفيف على رواحكم، راكم كاع مسحورين. عاودوا سمعوا معايا مليح خوتي. ولا يتضح لكم جليا كذلك هذا الرمز الذي هو رمز للماسونية ولعبدة الشيطان. وهذه كلها للأسف الشديد شبابنا يضعونها حول أعناقهم ويشترونها بالأموال وهذه كذلك، ولكن هذه تكون عند الأفارقة كالسنغال وغيرهم. وهذه الرموز للأسف الشديد هذه الرموز يكون عليها أصحاب، بحيث ترى أن هذا الشاب يضع هذه الرموز ولكن وكلوا بهذه الرموز جني ماسوني مثلا هو. صحيح فهمتوا؟ قال لك داروا الجن ماسوني باش يعطي لهذاك الشاب القوه. الشيطان القوه هذه كي دايره ما على باليش، قوه تاع الفرفاره ولا ما على باليش. يشعر بقوه بهذا الرمز، فبمجرد ان يعتنق او يضع على عنقه الشاب هذا الرمز حتى يصير في ركب الماسونيين او يفكر بتفكير الغربيين وتفكير اللادينيين. يا ربي نجينا يا ربي. راكم تسمعوا خاوتي ولا ما تسمعوا؟ سمعوا خاوتي سمعوا. من حيث لا يدري، ولكن إذا ما اجتهد في الرقية الشرعية اتضح أن معه جني من هذا الضرب ومن هذا الصنف. فنسأل الله تعالى يحفظ الشباب المسلمين وعلى الناس. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم يفعلون ما يأمرون. طيب هذه صحيح. فهمتوا خاوتي؟ انا راني نقول على الشعب الجزائري راهم مبردعوا وراهم كسموه. هو ترى انتك هي الفرشيطه اللي فيها الحكمه، فيها العفسه. راكم فاهمين خاوتي؟ ها رانا نجبدوا لهم في الزبل تاعهم. ايوا بليس حطوا الفرشيطه هذه حطوها في الدخله تاع باتنا. تما الباتنيين مساكين راهم كاع كسموهم كاع عمرهم كاع عماوهم بالشعواده. يا خاوتي الباتنيين غادي تشوفوا، غادي الناس انتقلوا هذيك الفرشيطه. راكم مفرشطين نتوما تاني غادي تفرشطوا. انا نقولها لكم غير روحوا ضربوا الخفيف عند الدخله تاع باتنا ولا ضربوا ديروا الرقيه تما خاوتنا. والله العظيم غير يخطيكم سعفوني نحوا هذيك الفرشيطه. استغلوا الجزائر. هاي راكم تشوفوا فيها هاد البلاصيطه هذوك معقلين عليها اللي حطوها غير هنا عندهم مابا 20 جور ملي حطوها باش يطلمسوكم. راهم دايرين لكم طلامس خاوتي اللي عندهم في الولايه تاعهم. هاد الفرشيطه قلعوها سعفوني والله لا راكم فرشتين. انا نقولها لكم تابعوا. هذه بوركينا فاسو شو كي دايره هذه اكثر منها. هذه مكحله كاع فيها الكحله. هذه فرشيطه كحله مانيش عارف لا تاع بلاستيك ولا تاع حديد ولا الشيبان. هذه الفرشيطه هذه راكم فاهمين؟ الور الجزائر هاي الجزائر. هذه بوركينا فاسو وها هي الجزائر. هذه اللي داروها في ديك هذيك الدائره اللي قبل باتنا تاع الدخله هذيك. قالوا لي هذيك الدائره نصهم كاع زواف تماك. شوالا داروها للشاويه باش يبردوا لهم الدم ويبردوا لهم كسموه. انا نعرفوا الشاويه حامين كيفاه ما قلعوهاش. انا برهيد اخت يا خاوتي الشاويه تعباتنا قلعوا نحوا عليكم الفرشيطه هذه. الله يرضي عليكم. هذه هي دروك نروحوا كسموه
راكم شفتوا خاوتي الشيخ واش قال لكم. المهم ديروا في رسالكم. هاد الناس اللي كانوا في الحراك وكانوا حدا صحاب الفراشيط راك كنتوا كاع مفرشطين. الحمد لله يا ربي كورونا راهي بينت بزاف صوالح وراكم تشوفوا بعينيكم. انا خممت كي من هكا نهار الاول، انا قلت هاد الشعب الجزائري علاه راه يخرج كل جمعه، ما فهمتش. قعدت نخمم ونردد ونحلل وندير. بعد قلت انا بالك هادو راهم يديروا لهم السحور. اي سي فري دوك انا كي سمعت هاد الشيخ راه قال لك اسيدي هاد الفرشيطه راهي تاع ماسونيه واللي يديرها في صدره راه يفرشط روحه ويزيد يفرشط الناس معاه. راكم فاهمين خاوتي. المهم نروحو خويا نروحو هذا الموضوع راكم شفتوه. نروحو الموضوع الزواج اللي هو تاع خاوتنا تاع البارح تاع سيدي علي وهذاك الشاوي هذاك الفحل وخونا بن عيسى تانيك الله يعطيهم الصحة بارك الله فيهم. دونك غادي ندير واحد المقطع تاع الشاوي يهضر بالشاويه وكذا وكذا، وغادي نفهمكم تانيك راهم داروا له تصاوير تاع هذا ونفهمكم على هاد التصاوير علاه. هذه تطافي، هذه حاجه عاديه في فرنسا. هذه راهم داروها له باش يشوهوا له التصويرات تاعه. قلنا نزيدو نهضروا عليها. تابعوا معايا خوتي، نديروا واحد قطعه من هذا الفيديو تاع البارح ونروحوا للتصاوير على داروا له تصاوير. تابعوا معايا خوتي. شوفوا مليح لو درابو، شوفوا الرايه نتاع الشتاء تاع يقول لك امازيغيه. شوف انا شاوي بس ديجا هنايا راك تشوفوا هاد المضامات راهم معاهم. اقسم لكم بالله يا خاوتي الا نصهم كاع يخدموا التروطوار في فرنسا. كاع النساء اللي راهم هنايا ليموهم من الساندوني اللي في فرنسا يعرفها الساندوني، لموهم كاع من التروطوار وجابوهم هنايا لهذا البلاصيطه. هما واحد 25 واحد ولا ايوا بداو يديروا في الحراك تاعهم. تابعوا خاوتي معايا تابعوا نتاعهم. شوفوا يا الجزائريين، regardez les enfants du Côte. شوفوا مليح لو درابو. شوفوا الرايه نتاع الشتاء تاع يقول لك امازيغيه. شوفوا انا شاوي بصح مانيش منكم، مانيش حركي. شوفوا ما عندناش رايه احنا الشاويه. ها هي كي شوفوا هاو قبايلي الحمد لله راجل، ماناش عنصريين، عندنا رايه وطنيه. شوفوا مليح خاوتي الرايه تاع الفرشيطه وتحتها رايه الجزائر. انا شاوي امازيغيه ما تحشيو الناس، ما كانش لغه امازيغيه. يا با دو لونغ امازيغ، سي ان دياليكت. وحنا شاويه العربيه فيف العرب، فيف لا لونغ عرب جيسكو بو. يا با دو دياليكت، يا با دو لونغ امازيغ، ما كانش. شوي شاوي لي زوغيس بصح ما عندناش. حنا عندنا لهجه، لغتنا هي العربيه والاسلام. لي تروا برانسيب لي فوندامونتو دو لالجيري، الاسلام، اللغه العربيه لغتنا، والرايه الوطنيه رايتنا. السلام عليكم، بارك الله. تحياتنا خاوتي هم الخبرجيه، هم الخونه. فوالا خي تهضروا على الشاويه تقولوا الرايه الامازيغيه، ما عندناش رايه امازيغيه، عندنا رايه وطنيه. شوفوا خلقوها الشاويه تكميني غير شاويين ذي حرور. نمشي الشاوي ذا حرور غير غيشت من الرايث الرايث الشهداء، رايه ضلهم بالشاويه. وليش الرايثين نتشيفونت، وليش انا فرشيت ولا فرشيت غير الرايث الوطنيه. اللغه النغث عرب، اللغه البربريه سيتين ديالكت لهجه ماهيش لغه. بارك الله فيك. لازم تفهموها. حبوا يقسموا الجزائر. شوفوا رايه فرشيطه داروها الفوق والرايه نتاع الجزائر داروها لتحت. يحبوا يقسموا البلاد. يا الشعب الجزائري حلوا عينيكم، وخاصه الرساله الى ابناء الاوراس. دافعنا على الاسلام وعلى العروبه. عقبه صحابي الله يرحمه شهيد مهما كان، عقبه صحابي فوق رسالنا. الاسلام هو الدين تاعنا. اللغه العربيه تبقى اللغه العربيه هي اللغه تاعنا، والرايه رايه الشهداء ماتوا عليها هي. وليك شفتوه مليح. وليك اللي راه في التصويره اللي وريتها لكم دوك نفهمكم على ديك التصويره كيفاه تصور مع هذاك المير تاع ديك لاكومين تاع فرنسا. دوك نفهمكم خوتي. الرايه تاعنا ما كانش رايه اخرى. الدليل خاوتي راكم تشوفوا من اللور رايه الفرشيطه الفوق ورايه تاع رايه الشهداء الوطنيه لتحت. هذو خونه خاوتي، هذو باعوا الضمائر تاعهم والله صدقوني. فيهم نساء ماهمش نساء،
كيخدموا حاشاكم الشارع في التروطوار وجاو هنا. سمعتوا يخدموا كاع التروطوار في فرنسا في الساندوني، هادو كاع اللي جابوهم دوك النساء اللي راهم تماك، ولو مام اللي كانوا يخلصوهم يكروا لهم لي بيي ويرسلوهم للجزائر شاك ويكاند. اريفي ديبار، يديروا اريفي ديبار، يجوا بالجمعه ويعاودوا يولوا بالسبت ولا بالحد، يفوتوا الويكاند في الجزائر. شحال بيي 70 اورو 80 اورو، يخلصوا لهم لي بيي ويرسلوهم للعراق للعاصمه. ويكاند داير داك الكلب تاع بطاش المير تاع العاصمه، هذاك العاصمه الوسطى اللي هو اللي كان يستقبلهم يبيتهم في لوكال تماك، وصباح يضلوا يبولوا في لي باتيمون تاع في الحوايج تماك مساكين تاع هذوك الجوارين هذوك، يلقوا القرع تاع البول والخنز، وصباح يقدر بالطياره ويعاود يولي يسموه. هادو هما المدامات اللي كانوا المبردع في الحراك. هذاك كورونا كشفتهم، ما كاش طيارات، راهم يجوا يديروا الحراك تاعهم هنا في باري. راكم فاهمين خوتي؟ فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ هذه هي لافير راهي الكورونا هي اللي كشفتهم. كيفاه؟ مين حبسوا الطيارات وحبسوا كسموه، ما كانش الحراك في انتم شفتوا كاين حراك في العاصمه؟ ما كانش حراك. شكون اللي كان يديروه؟ هادو اللي داروا في باري البارح، هادو هما اللي داروا الحراك في باري، هما نفسهم اللي كانوا يحقروا في القنصليات الجزائريه نهار الانتخابات، وهما نفسهم اللي كانوا يهودوا للعاصمه يحركوا تماك ويديروا التحراك يعروا رواحهم قدام الناس تماك، وهذوك مبردع مسكين مخلوع ويشوف فيها وما على بالش بلي راهي طايبه في الساندولي في التروطوار تاع الساندولي. تابعوا معايا خوتي. جزائري الشاوي والحمد لله عندنا رايه. ها هي يصور فينا زعما واش الوقت. برونو فوتو اسمع هنا رايتنا وحده والله الذي لا اله غيره. الله يرحم مصطفى بوبولين، الله يرحم الشهداء، والله ما عندهم والله صدقوني ما بيهمش البلاد ولا يدافعوا عن البلاد، ما بيهم والو، بيهم مصالح، بيهم المصالح. هادو هناك تشوفوا فيهم يحوسوا على لي بوست، يديروا الشونطاج لهيه، يحوسوا على لي بوست. ما بقاش بقاو نخدموا بلادنا. عندنا رئيس نحاسبوه عجبنا حاجه ما عجبتناش نهضروا معاه ونخدموا بلادنا نبدلوه. لا ما عجبناش. هذه هي الجزائر، هذه هي الديمقراطيه، سي صلا ديمقراطيه. فوالا خوتي اسمحوا لي، بارك الله فيكم. فهمتوا خوتي؟ السلام عليكم. هيا دروك نورمالمون كاع الناس شافت هذا الفيديو، وكاع الناس شافت الفضايح اللي داروه لنا هاد ولاد البلغار في فرنسا اللي راهم مكشوفين والناس تضحك عليهم، وكاع الناس عرفتهم على حقيقتهم، وهذه هي الحقيقه تاعهم. هادو هما ولاد بيجار اللي يهضر عليهم الرئيس، هادو هما ولاد الحركه، ولاد الزواف. هادو اللي جدودهم كانوا زواف، وتهضر معاه تغلق معاه يقول لك انا وطني وانا نضرب عليك حقوقك، وهو يضرب على المصالح تاعه، على المصالح تاعهم وعلى لي بوست باش يقبضوا لي بون بوست في السناتراك وزيد. هذه هي الحقيقه تاعهم. المهم غادي نروحوا لهذا حاشاكم هذا الكلب هذا اللي حط هذا التصويره باش يشوه خونا هذا الشاوي اللي كان يهضر. نتوما شفتوا انسان زوافي كما راهم يقولوا هما حركي ولا سيبا معركه تحرير الوعي، بوني بان فريد ولا سيبا مانيش عارف. هادي كان هاهما ديجا الكتوبه راهم هنايا. انا حضرت خطره كيما هكا واحد فاميليا هنايا في باري، حضرت له العرس كيما هكا، وسنين هادرنا دي تيموا كيما في البلاد تقدر تدير زوج شهود تروح تشهد مع واحد باغي يتزوج مع واحده، هو جا مسكين شهد مع هذا صاحبه بتات يسكن في لاسيتي ولا تاعه، ولا يعرف هذه المراه بالك جزائريه تزوجت مع هذا مسلم، جا دار تيموانيا الساعه وبو داير لي فوتو نورمال عادي، بصح هذا ما قطعش البلاد ولا كان خابيت ولا خاون البلاد ولا. السيد راه يقول لك السيد راه وطني، ماشي كيما نتوما كنتو دايرين في الفرشيطه من الفوق ودايرين الاعلام من التحت وملمين الفاسدات هادو وتخونوا في بلادكم، تحاربوا فرنسا في فرنسا. هذه كاع ما تدخلش، هذه ما بغاتش تدخل لي انا في راسي وما بغاتش تدخل للشعب الجزائري في راسه.
نتوما والمازدا هادو تاع المعارضه الكرتون هادو تحاربوا فرنسا في فرنسا، ما كاش منها هادي. انا شفت عاميروش بكري، قرينا ليستوار تاع عاميروش حارب فرنسا في فرنسا، وحاربكم نتوما باللاكوط. كان اللي يقضبه يهدر الفرنسي ولا يقول انا قبايلي يشويه باللاكوط. عاميروش سمعنا عليه، سمعنا على التاريخ تاعه، ونعرفوا التاريخ تاعه، وحكاو لنا والدينا وحكاو لنا جدودنا، ونعرفوا بيان ليستوار. راكم فاهمين الشردامه يا ولاد البولغار. عاميروش فري كابيل كيما خونا قلنا لكم النهار الاول. كاين قبائل رجال، كاين لي زوم. هاوليك سيدي علي خونا في باري ما شاء الله قبائلي قال لهم لا انتوما تقولوا الزول انا نقلعها، هذه تاع الزول انا نقلعها، نقول لك السلام عليكم بالعربيه سبحان الله العظيم، يا سبحان الله العظيم. يخلق الله ما يشاء، ربي يخلق ويفرق. انا نقول كاين قبائل خاوتنا في الجزائر تاني احرار ورجال ومساكين راهم الله غالب، يخافوا من هذه العصابات اللي راهم تماك. راكم شفتوا يقايسوا في الشرطه ويقايسوا يسموه الشرطه وما احترموهاش، ويتحارى الشعبي يروح يحرق له داره مسكين ولا سي با شي يديروا له مسكين، يخاف منه سي نورمال. بصح هاو مي يبانوا رجال دروك. هاو في باري وحده وقف لهم سيد علي وقال لهم انا فرشيطه ما تمثلنيش، انا يمثلني درابو الجيريا. هذا هو ولد عاميروش تاع الصح، هذا هو قبائلي اللي رانا نهضروا عليهم. اما هادوك بولغار، هادوك باينين باللي مرتزقه جابتهم فرنسا معاها من البلغار، وقعدوا تماك مع القبائل وبردعوا ولاد قبائل ثاني هذوك الاقليه. ومن بعد درك القبائل تحلبوا قالوا ما احنا ولادنا ما نلعبوش بهم وروحوا الله يعاونكم، ولاو يخرجوا 40 واحد 50 واحد في بشا. هذه قصتها. خونا هذا مسكين بغاو يشوفوا له التصويره تاعه ولاو يديروا لا فوطو هذه باللي زعما سوا ديزون مع المير. هذا المير راكم تشوفوا فيه خاوتي، اقسم بالله كنت تحوسوا عليه بلا تلقوه قبايلي. اقسم لكم بالله اني قلت لكم انا خطره حضرت لواحد المارياج كيما هكا المير قبايلي في شوازي لوغون، واحد البلاصه واسمها شوازي لوغون. هذه كومين في باري، في وسط باري، يسموها شوازي لوغون. المير تاعها قبايلي، يهدر العربيه غايه، يهدر العربيه وهدر معنا بالعربيه وكل شيء. وحضرنا العرس تاع خونا زوجنا كيما هكذا كيما راه هاد السيد وسلام ودار ليفري فامي تاعه والله يعاون. هذا كان تيموا باين. هاوليك الوراقي هنايا، هاو الكتاب تاع وين يسجلوا، هاو الورقه تاع تيموا الزواج. ضرب معاهم فوطو ولا شيبا داير فوطو في كسموه ردوها كبيره انسان راه يهدر بالوطنيه، راه يهدر راه يقول لكم بلي انا شاوي جزائري ما راش كونتر الجيري. نتوما اللي راكم كونتر الدوله وكونتر الشعب الجزائري كاع وتعاوزوا تبردعوا فيه. ينعل الوالدين الراس تاع والديك راكم كشفتوا على حقيقتكم، راكم بنتوا باللي نتوما هما ولاد الزواف اللي كنا نهضروا عليهم واللي هضر عليهم كايت صالح ربي الرحمه واللي هضر عليهم الرئيس تاعنا واللي هضروا عليهم جدودنا ووالدينا. نتوما هما ولاد الزواف، نتوما هما. وباذن الله دوك تتنقوا كاع راكم داو تصاوركم وداو سموه دوك غادي كي تجي داخل البلاد يهضروا معاكم ماشي دركا. فهمتوا خاوتي؟ هذه هي وهذا هو. هذا خونا مسكين بغاو يشوفوا له الصوره تاعه، راكم تشوفوا صح دار دي فوطو بصح شوف خويا راه واقف على بلاده. قالك انا جزائري. نابورت كي يجي لاميري ويلقى ميري يتصور معاه وراه مشكل يتصور معنا. بصح نتوما معطوب بالوناس راهو قدسوه ماه وقدسوكم باينين بلي نتوما قور وبوه قاوري وبوه وخلاطر والديكم. ما تحاشموش تكذبوا ديروا في الحق، ديروا في الحقيقه وديروا في سموه. روحوا يا زريعه مسوسه، روحوا صاي الشعب الجزائري يتحلب لكم وما غاديش يزيدوا يتبعوكم. ما كاش حراك صاي سيبون الله يعاون. نتوما تاع مصالح وهذه هي وهذا هو. اسنو خوتي نجبد لكم السيد اللي شوه الصوره تاع هذا السيد هذا، غادي تشوفوا باللي هو الحركي ولد الحركي. غادي نجبد لكم كاع زبله دروك غادي نجبد لكم زبله قدامكم غادي تشوفوا. ها واسمو خماس جيون. هاوليك
هو اللي راه يشوه في هذا السيد. والبارح كان تماك، وهو اللي هاد الفرخ عاشاكم، هو اللي راه داير هاد المشاكل كاع اللي دارها تماك بلي فيديو سموه اسر. هاوليك ها ديجا غادي تشوفوه نيفاطو يبان بلي من ديك الجهه. هاوليك هذا هو، هذا عايش في فرنسا ولي فاكونس تاعه يفوتها في لاسويس. غادي نجبد لكم الخرا تاعها درك ونجبدها لكم دروك، ونجبد لكم حتى التليفون تاعه وتا لادريس وين يسكن هذا الكلب هذا. شوفوا واش راه داير في الجيش، شوفوا واش راه داير لي فوطو. هذا اللي يدير لي فوطو لي كري كلشي. ها غندخلوا في لي فوطو تاعه. ها بوطو هاوليك ها هنا راه يشوه في خاوتنا بن عيسى. ها راكم تشوفوا. ها امير بن عيسى بلطاجي. هاوليك انتقلوا خاوتي. ها هذا بلطاجي هذا. ها واش دار هذا؟ واش دار؟ كان يعاير فيكم كيما نتوما كنتو تعايروا. السلام عليكم. وطني انسان وطني ما يحب بلاده، ما بغاكمش تسموه. عندك واش راهم كاتبين؟ بلطاجي جرو النظام. تما درك اللي يضرب على بلاده جرو، اللي يضرب على الاسلام ارهابي، اللي تما نجيبوا خواتاتنا معاكم ونشطحوا ولا نولوا كيفكم مثاليين، ولا نولوا جرو النظام. هذه هي يوسخوا في الناس، يوسخوا في الرجال. ها راكم تشوفوا كيما راكم تشوفوا. ها لي فوطو تاعه كاع. هاو التصويره تاع يحيى والراي. هاو التصويره تاع يحيى. سي با راه كاتب عليها. دوك نقرو، دوك ندخلوا ونشوفوا ونقرو. العجائب محكمة العصابات البوتسريقية والعسكرية ويحيى يرتدي معطف مضاد للرصاص. سي محمد هاليك اسيدي. محكمة قاتل بمحكمة العصابة وحكمة 7 نجوم. هل اودي روح مالك، روح هف بيبيط. يحكيها البيبيط السي محمد. هاوليك شوف شداير. شوف هنا غير التحرات داير الناس راكدين برا. الوزير عندك الوزير واسمو هذا تاعنا كمال رزقي. شوف واش دايرين هنا، شوف واش داير التصويره تاعه. الحم 800 دينار. قصابة كمال رزقي. كوليا الزوالي. سي نورمال خويا. على دارها الوزير الزواف تاعكم. هود الميدان الزواف تاعكم، هود الاسعار الزواف تاعكم. ياك في رمضان كانت الاسعار تطلع، المواطن الفقير مسكين تشوه تاكلوه، كليتو له العم المواطن الفقير. صح ولا راني غلط؟ زيد هاليك هنايا يهضر على القايد صالح. شوف هادو ناس هادو الله يحفظهم السر شو كي دايرين. شوف يهضر على كمال رزقي. بالتبون. غير يشوه في الصورة تاعهم عندك. هالي يهضر غير على العسكر. حتى القايد محمد القايد ربي يخليه لنا. شوف يحاولوا يشوهوا له في الصورة تاعه. يا اخي هذا جنرال جديد. جنرال هذا هو اللي غادي يطبقكم ان شاء الله باذن الله. عندك يصوروا في سبيطارات ومش عارف. هادو غير هما يروحوا يديروا تصاوير ويحطوه في الفيسبوك ويديروا كسموه. ويشوهوا صورة كسموه. طابو. يهضر على طابو. طابو ما هضرش عليه، ما كتبش عليه هنا خاويه. طابو تابع كسموه. جاي يقود علينا، جايين يرنكوا علينا. هالي طابو. كل جزائري حر هو كريم طابو. اقروا معايا خوتي. اقروا معايا. شوف واش يقول على طابو هنا. ثم يشوه في العسكر في الجيش ويكتب على كل جزائري حر هو كريم طابو. العصابة العسكرية وقعت في الحضور. دولة العالم تبحث على مخرج من فيروس كورونا والأزمة الإنسانية والاقتصادية، والعصابة العسكرية تبحث على كيفية اختيار رجال الجزائر. هذا راجل الجزائر، هذا الشكام، هذا شكام ربراب. هذا الفاكتور تاع ربراب اللي يرفد له الخراطيم. هذا راجل من رجال الجزائري. هذا الماسون هذا لكم ردينا سياسي. هذا انا ما نديرش ماسون عندي في الدار. يا واحد البولغار المخنزين. فهمتوا خاوتي؟ شوف تشويه. ما كاش حاجه اللي راه دايرها كسموا عندكم خاوتي. غير العسكر يهضر كاع على العسكر. يهضر كاع على العسكر. راكم تشوفوا خاوتي بصح. يا نحن لكم بالمرصاد يا كسمو. تشوه صورة خونا غادي نجبد لك الخرا تاعك درو غادي نجبدها لك. شوفوا معايا خاوتي. غادي نروحوا هنايا. نروحوا بليس.
هنايا لو غادي ندخلو. خاوتي هنايا في اوروبا، في اوروبا تبغي تفوت لي فاكونس، كي دير دي فوطو ولا لي فيديو ولا كسموه، تدخل تتبارطاجا عندك في الميموار تاع الفيسبوك تاعك اوتوماتيك، ماشي كيما البلاد حاجه اخرى. وهنا عندهم دي زوبسيون زياده. نتوما المهم انا غادي نوريكم كيفاش العفسه. ها السيد وين يفوت لي فاكونس تاعه. هنايا فيزيت لو 19 جونفي 2020 لوزان. هادي لوزان جايه في لا سويس. هنايا فيزيت لو 10 جونفي 2020. هنايا لو 10 جونفي، هنا لو 19 جونفي. هنايا في لوزان تاني في لا سويس. هنايا جوردن فيزيت لو 10 اوت 2019 في جوردن. ناسي محمد من اين لك لارجن الدراهم نتايا باش تروح لجوردن وتروح لا سويس تفوت كسمو تاعك. هنايا في تايلاند، هنا تايلاند لو 16 افريل 2018. هادو كاع لي فاكونس اللي فوتهم من 2017 هاوليك حتى ل 2020. صافي 3 راه يروح كسموه. هاي هنا سويس هاي لا سويس. تقروا هنايا ولا ماكش تشوفوا؟ استنوا دقيقة غادي نقرب لكم هنايا وتشوفوا غاية الغاية. هاي سويس، هاي لا سويس فيزيت لو 19 فيفري 2018. هاي ليك هنا سويس لو 20 فيزيت لو 22 اوت 2017. هاي نعاودو نروحو هنا. تابعوا معايا خاوتي، تابعوا معايا. هنايا فيزيت سويس لا سويس فيزيت لو 18 اوت 2017. تايا لي فاكونس تاعك تفوتها غير في لا سويس وفي جوردن وفي تايلاند وتحوس وداير حيحايا وداير هاد الصور. من اين لك نتايا كيفاش راك تروح لهاد البلدان؟ الناس راهي تسكن في اوروبا، باش تروح لهاد البلدان لازم لها دراهم. ديجا لا سويس باش تاكل ساندويتش تاع في سويسرا تاكل ساندويتش ب 30 اورو ب 30 اورو باش تاكل كسمو. انت من اين لك الدراهم هادو؟ شو غادي نوريكم واحد الصوالح غادي تنخلعوا دروك. هذا النيف الطويل هذا الخانس اللي راه يقطع في الجيش تاعنا ويقطع في التبون، يقطع حتى في القايد صالح ربي يرحمه. دوك تسمعوا نوريكم لي فيديو واش داير ولد الحرام. فهمتوا خاوتي؟ تبقى معجب، تبقوا معجبين خاوتي. هاي لا سويس، هاي عندنا الادله، عندنا كل شيء يا ولد الحرام. رانا جبدنا لك الزبل تاعك وين عايش وين حتى امك نجبدها لك، انايا مرتك جبدتها لك. غادي نجبد لكم مرته في انجليزيه في لا سويس، في انجليز. هاي مرته، هاي مرته وبنته. وين غادي تشوفوا لاجليز باش تعرفوا هذا انسان شكي. هذه ست انجليز. هاوليك الكراسه، هاوليك وين يعبدوا. هنايا ها مرته وها بنته. جاي دير كسموه وتقطع في الجيش كسموه. شكون انت شكون؟ هاي لك مرته، هاوليك مرته وبنته. انا ما جبدهاش بصح كي راك تشوف في صور خاوتنا. انا نوري اللحم تاعك اللي راه مفركت. هاو اللحم تاعك اللي راه مفركت. روح لم اللحم تاعك، حكم في دارك ومرتك وفي ولادك، وروح عطينا الكسمو. شوفوا هنا هذا الهوبه اللي راهي مصوره حداه. شوف راكم تشوفوا خاوتي. جاي تقود علينا غادي نجبد لك الخرا تاعك، نجبده لك. بدك حتى النيميرو التليفون تاعك نجبده لك. هاوليك النيميرو تاعك يا حمار. هاوليك 00 32 33 24 48 14 410. نجبد لك الادريس. هاوليك 74 50 le boulevard Wood Switzerland. هاي انا جبد لك ترك سمو. انا 2 دقايق نديرها في الجي بي اس نتكلم عندك في الدار. نتقم لك الراسه تاع والديك يا ولد الزفاف، يا ولد الحركي، يا المخنس. خلينا من مرته وبوه وماه. جبدته كاع بوه وماه، عندي كاع تصاويرها كاع كلشي، كاع في الانجليزيات وكاع في كسمو. جيت تقول لك سمو حاجه اخرى خاوتي. هالك هنا استغلوا هذا الفيديو الله يرحم والديكم. هو كان داير هذا الفيديو،
سمعوا مليح الفيديو واش يقول له؟ يقول له باللي هادوك العرب يروحوا يديروا الجمعه دوك تسمعوا يهضر على الجمعه، نصلوا الجمعه يقول له هذه البارح وصرات هذا الخطاب اللي راه يخطب فيه هذا الكلب هذا، هذه البارح صرات هو كان يفيلمي فيه، هو هذا الكلب هو اللي كان يفيلمي فيه. هادو اعداء الاسلام، هذا الراس الخامسه اعداء الدين واعداء الاسلام واعداء الجزائر، هاد الزريعه المسوسه هادو 4 دورو. اسمعوا خوتي. باش يهضروا هذا ابو مقبول، باش يهضروا ما يهضروش بالدين، وانتوما تخليوهم يروحوا يصليو لكم في صلاه الجمعه. الور كاع كريمينال كورومبي هاي فهمتوا، قال يروحوا يصلوا الجمعه، قال الور كاع دي كريمينال والناس تصفق عليه هنايا بهاد البايرات هادو تاع الطروطوار، هادو ما تاع الطروطوار اللي كان يهضر عليهم خونا هذاك الشاوي. شوف صغلوا هنايا هاوليك صفقوا عليه على الكلمه تاع الجمعه، يروحوا يصلوا الجمعه وقاعد كريمينال. غادي نعاودها لكم تسمعوها. كريمينال في صلاه الجمعه. الور كاع كريمينال كورومبي يروحوا يصليو لكم في صلاه الجمعه. الور كاع كريمينال كورومبي. صايب فهمتوا خوتي؟ ها اللي راكم تتبعوا فيهم من برد عين. قال لك يصلوا صلاه الجمعه الوغ كاع دي كريمينال. تسمى انت جويف ولا ماشي جويف ماشي مسيح، ما جو سي با الدين تاعكم اللي راكم قابلينه كي داير. ما عرفناش الدين تاعكم، حنا مازال ما عرفناش. فهمونا الدين تاعكم كي داير. روحوا بعدونا سيدي، حنا جزائر مسلمه. ما تبغوش الاسلام روحوا خرجوا من بلادنا خويا. كاين 43 مليون وانتم 4 دورو. انتم 4 دورو روحوا وسعونا. روحوا ربي يسهل عليكم. روحوا قعدوا عند ماماكم فرنسا، قعدوا تما كلوا الحلوا مع الصباح وشرب البيره مع الصباح، وروح ارقص انت ورسل مرتك الساندولي ديال الطروطوار تخدم عليك. ايوا وقارا 400 اورو باش تشري بها قابسه شمه، وهذه هي. كاين انا جماعه واحد 4 ولا 5 قلعوا له، بردوه عاود قلب الهضره. سمعوا تابعوا معايا خوتي. انا سيدي خليك تهضر يا اخي. سمعتوا؟ قال له باردون يا اخي. نقلعوا له. كاين فيهم اللي راهم واقفين معاهم ما بغاوش على الاسلام، معليش، وقلعوا له. راكم تشوفوا خوتي، هذه هي. هادو هما اللي داروا البارح، اللي داروا سموه، اللي داروا المسيره في باريس البارح. هادو هما. ويشوفوا الصوره تاع الرجال، يشوفوا في الصوره تاع السيد مسكين. هاوليك لا سويس، لا سويس. وين يفوت خويا لي فاكونس غير في الثلج وكسموه. يروح يدير السكي، في الثلج. انت من اين لك باش دير السكي؟ عباكم شحال السكي كاين دي فواياج اورغانيزي هنا في اوروبا باش تروح دير سكي في لا سويس. تخلص قريب صاحبي قريب 4000 اورو. وتشري لاتوني اون بليس، تشري لاتوني دير واحد 1200 اورو. تشري لاتوني تاع سكي تجيبها معاك ويعطوك هذوك الاخرين وتروح 4000 اورو برسك. وزيد لها لوتيل وزيد الماكله تاعها تمك في لاسويس غاليه. من اين لك انت هاد الدراهم هادو؟ كما جيت تحركي وراك تخلص على هادو وراك تضربوا على هاد العصابه هاد اللي راهي في الحبس. هادو انت يا قندوس من واحد منهم، يا قندوس تاعه، يا نتايا عندكم دي بوست ولا عندكم كسموه في الجزائر، وراكم تطلعوا دراهم من الجزائر طلعوهم من اوروبا باش تفحشوا وتقلشوا. نتوما اللي فقرتوا الشعب الجزائري يا الراس الخامسه، يا زريعه مسوسه. فهمتوا خاوتي؟ الله يحفظه. الله سوري حبست. استغفر الله يا ربي غفور رحيم. فوالا. الحمد لله. باش تعرفوا خاوتي، راكم مع ناس ما عرفناهم يهود، ما عرفناهم كسموه، ما فهمناش كاع الراسه تاع والديهم مين هاد الزريعه المسوسه هادي. ويزيدوا يشوهوه في الرجال في العسكر، ويزيد يشوه وجا هذاك كي الكلب. تا لي باج تاعهم دايرين فيهم السحور، الله يحفظ يسر. لي باج تاعهم دايرين فيهم السحور. فهمتوا خاوتي؟ هذه هي وهذا هو. دروك ننتقلوا لواحد الموضوع خاوتي بصح خفيف وبصح شاورا غادي واحد 4 5 مينوت
4 مينيت ونحبس باسكو راني عيان خوتي، رانا عيين ونعيو بزاف كاع النهار ورانا نخدمو مع هاد الشردامه هادو. سمعوني دقيقه غادي نجيب لكم واحد الفيديو تاع جارة السوق. جارة السوق كيفاش كانت تتعامل مع الافارقه وكيفاش كانت تحوس تغرق الجزائر بالافارقه. راكم فاهمين خوتي؟ بون كملنا مع داك السوجي تاع السوجي تاع الخامس هذاك المسخ. تحية للجزائر وتحية خونا هذاك الشاوي، ربي يحفظه وربي يخليه لنا خويا، وراجل وبمعنى كلمة وماشي شكام وماشي حركي وماشي ولد الحركي. هذه غادي نشوفوا واحد الفيديو صغير تاع جارة السوق، واحد اللي زافريكا واش هضروا على الجيش تاعنا وعلى الجيش تاعهم. سمعوا مليح معايا، تبعوا معايا خوتي، هذا الفيديو مهم مليح، مهم غاية. سمعوا معايا واش يقول على الجيش تاعنا. هادي حكموهم في لا فرونتيير تاع الناظور تماك، وجايبين انشان فرونسي باش يبينوا لاوروبا باللي رانا نقبضوا لي زافريكا ما نخليهمش يفوتوا عندكم، ويخلصوهم 100 اورو للراس. تابعوا معايا مليح وسمعوا هذا مليح. هذا الفيديو هذا سي طري انتيريسي، هذا طري انتيريسي بور لي زاجيريان. هذا العسكر نتاع المخزن الصهيوني هنايا مساكين، صيدوهم تما في لا فرونتيير. فاسون اسنو دقيقه، اسنو هنا دقيقه هنايا. هادي لا فرونتيير ما بين اسبانيا والناظور، باش يحرقوا المليليه، من المليليه يدخلوا اسبانيا. شوفوا هنايا غير باش نوريكم، بصح من بعد غادي ننتقلوا وين نهضر على الجيش تاعنا. انا غادي ندير لكم غير هذا المورسو ان شاء الله شوفوا تابعوا معايا خاوتي. هاد لاشين هادي ايفينو نت، هادي انشان فرنسي جات باش تفيلمي على الافارقه اللي راهم يقبضوهم في لا فرونتيير تماك، باش المغاربه غادي يقولها بفمه. هذا الكلب هذا تاع كولونير تاعهم، كولونير كاين كولونير وكاين كوموندو، قال لهم باللي حنايا الشرطه تاع الاوروب، نحافظوا على الاوروب، يا المخزن المسخ الصهيوني، يا الشكا هادو تانيك حركه وشكامين هادو اللي حد الان راهم يشكموا الفرنسا ويشكموا الاسبانيول. قال حنا اللي نعسوا الاوروب، حنا رانا عاسينكم سواديزون. يقول لك جزائريين حنايا فرنسا ما راه اسمع خنزك واش راهم يقولوا يا مسخ. اسمعوا خوتي هنا. Donc nous on généralement on les refoule de l'emplacement où ils ont rentré. Refoulés vers Oujda, ça c'est la version officielle. La vérité est bien différente. Ces Nigériens et ces Maliens vont nous révéler les méthodes marocaines en matière d'expulsion. Normalement, ils déportent les Noirs à Oujda. Et ensuite, on va à Magnia. قال نورمالمون يدخلونا الوجده بالكيران ويحطونا ندخلوا المغنيه، هما لا، هما سوس كونترير غادي يدوهم مجيت الصحراء، مجيت بوليساريو ويقيسوهم في الصحراء. قال له ديجا حنا ما نبغوش نروحوا للصحراء باسكو ديجا راهم 5 تاع الافارقه منا راهم ماتوا، ما تدوناش للصحراء. الصحراء سي با مجيت بوليساريو ولا يدم لهم مساكين يقيسوهم تماك يموتوا بالجوع وعطش. ديجا راهم قابينهم سي با ان سيمان ولا ما عطاهمش ياكلوا. سمعوا تابعوا معايا خوتي الفيديو. Ils nous ramènent de là où on vient. Et malheureusement, maintenant, ils nous transportent en bus, en plein désert. En plein désert. الصحراء دوهم في لي بيس يقيسوهم في الصحراء. استغلوا شي يقول الجيش تاعنا هنا. سمعوا مليح. 5 personnes sont mortes. On connaît pas cet endroit-là. On connaît pas cet endroit. Ils nous ont balancé comme ça. هذا البلاصه هذه اللي غتحطونا فيها ما نعرفوهاش باسكو ديجا راه ماتوا فيها 5 تاع ناس من جهه. Très loin dans le Sahara, à 500 km d'ici. Voilà. Dans le Sahara.
500 كيلومتر على الناظور، سيتادير مشيت بوليساريو ولا سي با وين غادي يقيسوهم مساكين، يحطوهم تما يقيسوهم ما يموت ولا باش ما يعاودوش يولوا كيسموه بلاد الجوع، بلاد الخنز، الماكله وما عطاوها لهم شي محايكه. ها من بعد يقول حصلوا فينا حنا النهار الاول على السوريين، راكم عاقلين؟ الا تعاقلوا على الضربه تاع السوريين قال لهم باللي السوريين راهم يدمروهم لنا الجزائريين وراهم يموتوا لنا هنايا، وهاد الافارقه ثاني راهم يدمروهم باش يغرق، هما اللي بحاوسوا يغرقوا الجزائر بالافارقه، هما عملاء تاع فرنسا. ياك فرنسا كتخطط باش يغرقوا الجزائر بالافارقه. هاوليك سمعوا بوذنيكم دروك، سمعوا واش يقولوا على الجيش تاعنا واش يقولوا على الجيش تاعهم. Le gouvernement marocain ne peut pas dire qu'il ne sait pas où il nous a emmenés. Ils savent. Il y avait 9 bus. Dans chaque bus, il y avait 45 noirs. Chaque bus 45 noirs. كاين 9 تاع لي بيس، وكل بيس فيه 45 افريقي، تسمى قول واحد 405 افريقي دايرهم يقيسوهم في الصحراء. هاد الكريمينال الصهيون، هاد قتالين، هادو قتالين ارواح، هادو ديجا الشعب تاعهم مقاتلين ويتحرر الافارقه مساكين. سمعوا تبعوا معايا خوتي. Alors faites vous-même le calcul. Voyez de combien de noirs je veux vous parler. Alors qu'ils nous disent qu'ils ne savent pas, ça c'est un mensonge. Les soldats algériens nous ont sauvés. اسمع هنا قال لك لو سولدا الجيريا ايزون سوفي، الجيش الجزائري انقذنا. راكم فهمتوا خاوتي ولا ما فهمتوش؟ قال الجيش الجزائري راه انقذنا وعطانا ناكلوا وتا اللي سقدونا رواحنا لصوالحنا. Ils nous ont donné à manger, à boire, tout ce qu'il fallait. Alors qu'ils nous disent qu'ils ne savent pas, ça c'est un mensonge. Les soldats algériens nous ont sauvés. Ils nous ont donné à manger, à boire, tout ce qu'il fallait. Voilà, tout ce qu'il fallait, c'est-à-dire الماكله، الشراب، القش، رقدونا غايه، شربنا غايه. راكم فاهمين خاوتي؟ قالها بصح نتوما ما عطيتوناش حتى ناكلوا. اسمعوا، وين راهي حقوق الانسان هنايا؟ حقوق الانسان وين راهي؟ باش تخلص على هادو مساكين 100 اورو للراس، 100 اورو للراس في النهار. خوتي في النهار يحسبوا ويدوبلوا، هما يدوبلوا عارف، ما يقول 200 باش يخلصوا على الواحد للراس 100 اورو، 100 اورو للراس. هي دير حسابك نتايا ما شحال من 1000 افريقي فاتك سموه الجوع والطلبه، حتى هاجروا حتى في الافارقه مساكين. تابعوا معايا يا خوتي، شوفوا واش يقول هنا على الجيش المغربي، الجيش الصهيوني مش المغربي. En principe, quand tu expulses les Noirs, tu dois les remettre aux autorités algériennes, en leur disant, voilà, c'est des Noirs, aidez-nous à les renvoyer chez eux. Ils ne peuvent pas nous laisser dans le désert. قال لها حنا نحبوا نروحوا عند الجيش الجزائري، قال لها حنا الجيش الجزائري نبغوه، هو دار معانا غايه وطنا ناكل قال لهم ردونا للجيش الجزائري، ما تدوناش للصحراء تقيسونا نموتوا تماك. تابعوا معايا خوتي. Nous ne sommes pas des animaux. Ces bus qui expédient les clandestins dans le Sahara, nous les retrouvons devant le commissariat central d'Oujda. Voilà. On n'est pas criminels. On part en Europe pour gagner notre avenir. Notre avenir pour passer nous, on est des pauvres. Mais les Marocains, ils nous ont traités mal. Ils nous ont prisonniers. On ne nous donne pas manger. Voilà. سمعتوا؟ قال لها اسنتو، قال لها ما عطاوناش ناكلوا. اسمع عاودوا سمعوا مليح خوتي. سمعوا هنايا مليح. Notre avenir pour passer nous, on est des pauvres. Mais les Marocains, ils nous ont traités mal. Ils nous ont prisonniers. تريتي مال، ستادير عذبونا ضربونا، ما عطاوناش ناكلوا، ما رقدناش غايه، ما عطاوهمش فراش باش يرقدوا مساكين. راكم فاهمين خوتي؟ قال حنا ماشي كي كريمينال، حنا غير حراقه، كنتو تتهلوا فينا ولا كسموه ردونا عند الجيش الجزائري، ما تدوناش قيسونا في الصحراء. سمعوا خوتي مليح، هذا
الجيش قال لك هادو خير من هاد المسخين، هاد بلاد الجوع، هاد بلاد الميزيريه، هادي ما لقى ما داروش الخير حتى في شعبهم، غادي يديروا في الخير تماك يا خويا العزيز. Ils ne se donnent pas manger. Ça, c'est pas bon. Voilà, moi, mon mélote là. Ça, c'est pas droit de faire des mélotes un clandestin. Nous, on n'est pas volés, on n'est pas des criminels, on ne tue pas quelqu'un. Ça, c'est pas bon. Le convoi va partir. Les clandestins lancent un dernier cri de désespoir. هذه إنشان فرنسية جات باش تكاميري للأفارقة باللي سي فري راهم يدوهم كيسموه باش يخلصوهم، باش يعطوهم 100 أورو للراس في النهار. هي تخيل شحال عندهم شحال قاطبين من الراس يقبضوه في النهار، 450 500 دير واحد 50,000 في الشهر ولا شي با 50,000 راس يقبضوها في النهار تاع أفارقة. هادو اللي بغاو يغرقونا عام نهار ضربه هذيك الضربه تاع اللي بغاو يغرقونا بالافارقه، هذا الكلاب هما وفرنسا، هذا الحركه، هذو الزوجين هذو، هذا المخزن الصهيوني. On ne veut pas retourner dans le désert. 5 personnes sont mortes, des amis. قال ماناش باين نروحوا للديزير للصحراء، راهم 5 تاع ناس ماتوا فينا، ردونا للجيش الجزائري. عرفوا باللي الجزائريين فيهم الرحمه وفيهم الرجوله وفيهم كسموه وما نسبحوش، حنا افارقه كيفنا، فهمت؟ ودروك راه يقول لك حنا سياد افريقيا، حتى سياد فرفرتك يا المسخ يا الخانس، نتوما باغي تجيبوا رواحكم لينا هنايا مع والديكم. Frères, ils sont morts. Ils nous ont tout pris, même notre argent, sans nous donner ni à manger. سمعتوا خاوتي؟ قال لهم غداو لنا كلشي حتى الدراهم اللي كانوا في جيوبهم داوهم منهم. راكم معايا خاوتي ولا ماكش معايا؟ تا انسان تقدبه، تا مسلم تاعك، فهموني لك اسكو نتوما يا جيش تاع الصهيون، نتوما والصهيون كيف نتوما يا جيش المخزن العلوي، اسكو تقدر بنادم تدي له دراهمه وما تعطيش الماكله، وبليس غادي نوريكم واحد اللقطه هنايا يدفقوا لهم حتى الماء ما يقيسوا لهم في الارض، ما يخلوهمش يشربوا. قال له ندي غير حوايجي، قال له ما كاش حوايجك ما ديش والو، خاونوا لهم دراهمهم حوايجهم صوالحهم ما عطاوهمش ياكلوا. هذا وراه الانسانيه، وراه الاسلام، وراه الرسول عليه الصلاه والسلام اللي هو صنع الانسانيه، وراه يا عمر يا امير المتقوبين، وراه. تابعوا معايا خوتي، هنايا غادي تشوفوا نوريكم واحد كسموه اللقطه يدفقوا في الماء في الارض. شوفوا هنا. Voyez le bois qui abrite jusqu'à 1000 clandestins africains dans des campements de fortune. ها المخزن تاعهم. شوف. الجيش تاعهم تاني كيهضر فرونسي، يحصلوا فينا حنا نهضروا فرونسي. كوموندو مع كولونيل يهضروا فرونسي. ما تقولوش باللي حنا فرنسا نتوما البياعه تاع فرنسا، المخزن الصهيوني. تابعوا معايا خويا. جيبوا لهنا جيبوا. Voilà, ils ont atteint. عرب رعاب اللي طاح مع الصهاينه، ماشي كيما الجيش الجزائري. شوف طاح في الارض مسكين قريب يموت. الخلعه تاعكم ماشي فاتيكي، الخلعه تاعكم. شوفوا كاين الماء كيقيسوه هنا، الماء كيقيسوه في الارض. اليهود ما يديروهاش، الماء تاعهم مساكين اللي يشربوه قيسوه في الارض، هكذا يقيسها في الارض. شوفوا معايا تابعوا هنا. Le ventre vide, le jeune homme vient de Guinée-Bissau. Il a 16 ans. Plus loin, un autre se fait malmener. La présence de la caméra dérange. Doucement là-bas, doucement. La présence de la caméra. ماشي كاميرا، كانوا يقتلوهم بالهروين مساكين. جيبوا من هنا. جيبوا باش من الواد تكون شي باش من الواد يمشي. C'est pas facile. Il profite du terrain. Nous avons un autre dispositif, un autre groupe qui arrive de l'autre côté du Talvec et en plus capitaine, commando de recueil de l'autre côté de la montagne.
الحركي ها battu quoi. الحركي ها دير لو كوتي دير لا الفرنسي العيان تاعه ها المخزن تاعكم تاني كيهضر بالفرنسي يا المسخين يا الخانزين. أموا شعبنا كي نهضروا فرنسي نهضروا ثقافة كي دلت كوتي اكوتي ديال الواد اكوتي ديالنا على الوالدين باباك يا المخزن الصهيوني. تابعوا معايا خوتي. C'est ça. Allez, oh. Une vingtaine d'autres subsahariens vient de tomber dans les filets marocains. Certains d'entre eux préparaient depuis 2 mois le passage de la barrière. Mon colonel. Mon colonel, ce matin. Ils ont des téléphones, ils communiquent tout le temps, l'échange de renseignements pour dévier l'attention du dispositif. Lorsqu'on dit là, vous faites du travail, mais comme on le disait, ils vont donc revenir, ou essayer à revenir. Non, vous savez, il y a des réseaux qui les exploitent contre... سيدي ما تهضرش فرونسي، كنت تمثل غير بلادك. هذاك امير المتقوبين، امير كي كنتوا تقولوا له امير المؤمنين. يا اخي امير المؤمنين مسلم ويهضر الاسلام ويهضر العربيه. انا ما هضرتش بالعربيه وجبتوا نتوما جبتوا لهم الترجمان. انت هضر بالعربيه الا كنت راجل يا واحد الصهيوني. Argent. Donc automatiquement, même s'il a refoulé, il peut arriver jusqu'en Algérie, au Mali. Il a repris, il paye. سمعته شكب دير يبو اون الجيري قالها تاع تنيفه. سمعوها مليح خاوتي. الالجيري ما يقولهاش ديريكت. تجيهم مش عارف كيفاش تجيهم، فهمت؟ شغل صبعت له في الفرفاره تاعها. حاشاكم خاوتي كي جبد على الالجيري. Donc automatiquement, même s'il a refoulé, il peut arriver jusqu'en Algérie, au Mali. en Algérie قالها تحت. صغليتو خاوتي صغليتو. تجيكم فقعه كي تهضروا على الجزائر الزريعه المسوسه كي المخزن تاعكم كي العياشه تاعكم. Prix, il paye et le réseau le ramène. Ouais. Ok. Encore une arrestation. Un jeune homme. قال يجوا من الجيري يعاودوا يردوهم من الجيري. اسمع Il s'est fait surprendre alors qu'il rentrait au campement. C'est nouveau. Ça fait combien de temps? Sénégalais. Il est allé pour chercher du phare. Tu étais seul ou avec quelqu'un d'autre? Tu étais seul ou avec quelqu'un d'autre? On s'est quitté à Sénégal, arrivé en Algérie. À marche-pied. Oui. Marche-pied. Quitté à Algérie, arrivé ici à Maroc. Maroc. Oujda ou Oujda? Oui. Oujda, je suis directement ici. شوفوا هنا شوف. هالك صغلوا هنايا غادي يطفي النار بعد يدفق لهم كاع الماء مساكين اللي كانوا باش يشربوا به. Attends, mon bagage il est là-bas. Pas de bagage. Vous abandonnez tout. هالك وخوتي هالك كسروا في الماء. هالك Maintenant, ils se regroupent vers le Talvegla pour prendre la barrière. Ils se regroupent pour organiser un... ولد الحركي هالك قبطان هالك. هذا الفرنسي يقول لهم لا يزف. من بعد يقول لهم حنا لا بوليس تاع اوروبا، حنا هما الشرطه تاع اوروبا. يا كاجيت الشرطه تاع اوروبا يا روح حرصتهم ليليا يا الجنود تاعكم قلبوهم عراوهم في الجبل تاع كسموه تاع سبته وطلقوهم منكم ابوال. Un assaut. Il y a un rassemblement là ce soir. Ils essayent de se rassembler. Comme on dit qu'ils essayent de se rassembler, mais c'est pas évident. Et c'est un bouclier, et normalement le bouclier est fait pour se protéger. Là, on protège l'Europe. Réellement, une collaboration. Ça arrive un temps. Voilà. Et là, on protège l'Europe. حنا نبروتيجو l'Europe. الشكيبه. l'Europe راهم دايرينها فيك المسخ. راهم يجيبوا له عندك يبولوا فيكم ويروحوا. سمعوا مليح خاوتي سمعوا مليح. قال nous on protège l'Europe. Il y a un rassemblement là ce soir. Ils essayent de se rassembler. هذا كورونا راه. Ils essayent de rassembler. شي هذا الاخر.
هذا كولونيل هاولي هذا هو كولونيل قال له نو اون بروتيج لوروب نتوما تبروتيجوا لوروب نتوما تبروتيجوا ما باكم فرنسا يا المسخين يا البياعين. Un bouclier, normalement le bouclier est fait pour se protéger. Là on protège l'Europe. On protège l'Europe. سمعتوا خاوتي؟ هيا ضحكوا كاع هيا ضحكوا. هذا كولونيل Voilà. L'un des deux. ما قالهاش جندي سامبل ولا حاجه سيت ان كولونيل هذا اون بروتيج لوروب. هكاك شكم الماماك فرنسايين على بابات باباك وشكم الهزازين تاعك اسبانيول. إلى فيت. يلا نصبح. يلا. Le jeu du gendarme et du clandestin est terminé pour ce soir. Au fil des mois, le Maroc est devenu le policier de l'Europe. Voilà. Le Maroc est devenu le commissaire d'Europe. C'est la sécurité de l'Europe. C'est la chikama de l'Europe. Le gouverneur de Nador, la région frontalière de Melilla, s'est déplacé pour faire passer un message. Cette chasse aux clandestins coûte très cher au Maroc. C'est un calcul minimum. Ça nous revient à 100 € par personne. صحيح سمعتوها 100 € par personne 100 € للواحد صحيح فهمتوا جينا باش نديروا الكالكول قال له باش نحاسبوا شحال كاين من واحد باش من بعد نديروا لكم لا فاكتور صحيح فهمتوا انا ما نكذبوش انا نجيب لكم بلي بروف طاك طاك في البلاص تسمع البروف كي نهضروا نجيب لكم بلي بروف عاود هاكم تسمعوها غايه الغايه خاوتي سمعوا قال له 100 € الواحد على الجزائر تخلص عليهم ياك الجزائر تديهم وتشربهم وتلبسهم وترقدهم غايه وتطلعهم في الكيران وتديهم حتى لا فرونتيير تاع مالي ولا سيبا ويطلقهم تما حتى لبلادهم ياك هكذا ولا راني نكذب نتوما تكبدوهم وتجوعوهم وتعطشوهم وما تعطيهمش ما تخليهمش فراش باش يرقدوا وتزيد تدي لهم دراهمهم وتطلقهم في الصحراء يا الرب العالي توما اليهود توما يا صاحبي ما عندكمش رحمه في قلوبكم سمعوا خاوتي مليح مليح هذا الجوفرنمون تاع الناظور سي با والي ولا عياشي المهم هذا كيشوف الميمي 6 تاع كي يركع هذا ماشي يركع يبقر كاع الفرفانه تاعها في الارض. Gouverneur de Nador, la région frontalière de Melilla, s'est déplacé pour faire passer un message. s'est déplacé pour faire passer un message. جا باش يباسي ميساج لاوروبا اللي تخلصه باش يقول لهم بلي ها شحال رانا قدمنا من الراس باش شحال تخلصونا. صافي فهمتوا؟ تاجروا حتى في الافارقه تاجروا فيهم. خلينا من السوريين مساكين اللي داروا فيهم مسلمين كيفنا هادو بالك فيهم ما فيهمش اسلام ولا تقول منا ولا يقول هادو تاني السوريين مساكين داروا فيهم كثر وكثر مساكين كانوا يدوهم يخدموا بهم ويخلصوا بهم. راك تشوفوا 100 € للراس للنهار ويكتبوا تقارير يقولون بلي رانا خسرنا عليهم وكلناهم غايه وشربناهم وهما داو لهم دراهمهم حتى الماء دفقوه في الارض. راكم شفتوا بعينيكم الفيديو سمعوا مليح. Cette chasse aux clandestins coûte très cher au Maroc. C'est un calcul minimum. Calcul minimum. Ça nous revient à 100 € par personne. 100 € للواحد. Par personne interpellée donc. Par personne interpellée par jour. Par jour. Par personne interpellée par jour. 100 € par jour. الواحد في اليوم يخلص عليه 100 €. زيد يقبضه تمك 10 أيام تما واحد كيما هذا يخلص عليه 1000 €. تما 450 ألف €. 450 واحد 450 ألف € يخلصوها في سيمانة على الأفارقة ويحاولوا يغرقوا الجزائر بالأفارقة. سمعوا مليح. C'est l'équivalent de 6 écoles primaires dans le milieu rural. C'est aussi soit 12 dispensaires, soit 12 foyers féminins, soit 114 km de pistes pour désenclaver le monde rural. L'Europe a promis 40 millions d'euros. Est-ce que vous l'avez reçu cet argent? Moi, قال لها اسكو شديتوا 40,000 € ولا مازال 40,000 €؟ اسكو قال لهم قلبتوها ولا مازال؟ تاع روسي 40,000 €. نعاودها لكم تسمعوها. اسكو تاع روسي 40,000 €؟ اسكو شديتوا 40,000 € ولا مازال؟ تاع الخطره اللي فاتت تاع الافارقه اللي فاتوا ماشي هادي.
تما بالكوطه كي يقدبوا كوطه يعطوهم يخلصوهم. سمع شنو قال له هنا. اسكو تا روسي 40,000 euros ou pas encore? Piste pour désenclaver le monde rural. L'Europe a promis 40 millions d'euros. Est-ce que vous l'avez reçu cet argent? Moi, en ce qui concerne la ville de Nado, moi je n'ai rien vu venir. Je travaille toujours avec les moyens du budget général, du budget provincial et de l'aide accordée directement par le ministère de l'Intérieur. Dans l'ambulance, صحيح فهمتوا؟ صحيح فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ هذا هو المخزن الصهيوني، هذا هو اللي تاجر حتى في الافارقه. هيا كيفاش بغيت يدير الخير في الشعب تاعه. طحن امو قال له طحن امو ينعل باباه طحن امو مول السردين وطحنوه يا محاينك يا مول السردين اللي يبيع السردينه مسكين هذاك الريفي هذاك اللي عليها وناضوا الريافه طحن امو قال له دخلوه في الرحى وطحنوه مع السردينه مسكين. Pouvons l'adolescent attrapé 2 heures auparavant. Le jeune homme souffre de maux de ventre. Quel âge? 16 ans. 16 ans. 16 ans. On doit le transporter à l'hôpital. Il y a aussi une composante psychique. Il n'a pas accepté qu'il soit capturé. Tragique, cette chasse à l'homme que les autorités marocaines nous ont autorisé à filmer tourne parfois au drame. Lors de précédents ratissages, il y a eu des témoins, des médecins espagnols venus discrètement au Maroc pour soigner des clandestins victimes de violences. سمعتوا خاوتي قال له دي ميدسان جاو سكري غير باش يسوانيو هاد الافارقه. عرفوهم باللي بلاد هادي بلاد الحقره وبلاد القمع وبلاد الراسيزم. هما الراسيزم هاد الزريعه المسوسه هادو هما الراسيزم. فهمتوا خاوتي؟ ويحصلوا فينا حنا دي راسيس وحنا فرنسا وحنا هادي هي. سمعوا خاوتي سمعوا. Tout cela me bouleverse. هذا طبيب اسبانيول، هذا طبيب اسبانيولي اللي كان يجي يداوي الافارقه. Parce que je l'ai vécu de près. Quand ils ont vidé le bois de Gourougou au Maroc, on est parti les soigner dans la campagne. Sous les arbres, à l'abri. Si on restait sur les chemins, si la police marocaine nous voyait, alors ils nous embarquaient. صحيح فهمتوا؟ قال له كون نجو يشوفونا لا بوليس ماروكي امباركونا. هذا طبيب اسبانيولي ما يخلوهمش يقول لهم علاه جيتوا باش داو الافارقه ولا. قال لي امباركونا يدونا الكوميساريه ولا المخزن ولا يردموهم تحت الارض ولا الشيبا. هذا المخزن الصهيوني هذا اسبانيولي راهي هذا طبيب اسبانيولي. سمعوا. Ils avaient des blessures incroyables. Certains s'étaient fait arracher. قال لك عندهم دي بليسير انكروياب. هذاك الضرب تاع المخزن تاعهم هذاك الضرب اللي كانوا يضربوه الافارقه مساكين. قال على دي بليسير انكروياب ما يتصورش في العقل. لي بليسير اللي عندهم ما يتصوروش في العقل. شوف هذا اسبانيولي راهي هذا كشفوهم هاد لاشين حسبوا جات فيلم يقسموه هما جاو باش يكشفوهم على حقوق الانسان. Arracher les oreilles. Il y a eu beaucoup de blessés. Même des blessés par balle au Maroc. Par balle سي محمد. سي محمد كانوا يطيروا عليهم حتى بالرصاص. قال له il y a des blessés par balle. قال كاين اللي بليسي حتى par balle. À 2 mètres des grillages espagnols, la course à l'Europe s'est interrompue ce jour-là pour 90 Africains. Maria, ils vont monter à 6 mètres. Ça va vous arrêter, ça, ou pas? Même si vous allez monter jusqu'au ciel, on va rentrer. Est-ce qu'on est venu pour ça? Tous, ils ont fait la promesse de revenir. Les Marocains, eux, sont bien décidés à les en empêcher. Comment? Pour le savoir, nous descendons vers la frontière algérienne, à 200 km au sud de Melilla, aux abords de la ville d'Oujda. C'est ici, au pied de la montagne algérienne, que tous les clandestins arrêtés au Maroc sont rassemblés avant leur expulsion. Oujda, c'est aussi le principal point d'entrée des immigrés.
Ils viennent des camps de fortune qu'ils ont installés à Mania, à 30 km de là, en Algérie. Avant, ils se cachaient. Désormais, ils marchent en plein jour. Des hommes, des femmes et des enfants en bas âge. Pas de carte en main. الجزائر تطلقهم بترول اوروبا الله يسهل عليك خليهم يروحوا على غادي تشكموا وغادي تبيعوا في الافارقه الله يهديكم والله يهديكم الزريعه المسوسه والمخزن خاين المخزن خاين يفتشوا لهم جيوبهم يدوا لهم حتى الدراهم يدوهم لهم الماء والماكله ما يعطوها لهمش اسكو هذه انسانيه نتوما مسلمين نتوما نتوما صهيون نتوما صهيون دو نتوما كاين صهيون وكاين صهيون دو نتوما نتوما هما الصهيون دو الله يحفظ ويستر يا ربي ربي على حاط تحتنا هاد الجارة السوء هادي كوريجينا نسكنوا حدا الالمان ولا حدا سيبا حدا سوريا ولا وما جبتلناش يا ربي هاد الزريعه المسوسه هادي بغيتونا نحلوا معاكم الحدود نحلوا الخرق لا اللي فتح الحدود اقسم برب الكعبه غادي تقعد مبلعه حتى اللي يرث الله ارضه ان شاء الله. Juste un fil conducteur. Cette ligne à haute tension, ils le savent, elle mène à Melilla. Beaucoup n'y arriveront pas. Les Marocains font tout pour les arrêter sur la route. Dans cette ruine où ils s'abritaient, un groupe de 43 Africains a été repéré par les forces auxiliaires marocaines. À 10 km seulement de la frontière algérienne. 2 heures de marche. Ce groupe sera conduit comme les autres dans un commissariat avant d'être expulsé. Le Maroc est chargé de les éloigner. Dans quelles conditions? Nous nous rendons dans une brigade de la gendarmerie à Touissit, au sud d'Oujda. Donc nous on généralement on les refoule de l'emplacement où ils ont rentré. Refoulés vers Oujda, ça c'est la version officielle. La vérité est bien différente. Ces Nigériens et ces Maliens vont nous révéler les méthodes marocaines en matière d'expulsion. Normalement, ils déportent les Noirs à Oujda. Et ensuite, on va à Mania. Ils nous ramènent de là où on vient. Et malheureusement, maintenant, ils nous transportent en bus, en plein désert. En plein désert. 5 personnes sont mortes. On ne connaît pas cet endroit-là. On ne connaît pas cet endroit. Ils nous ont balancé comme ça. Ils disent qu'ils ont été refoulés, ils ont été pris. Ils ont été refoulés très très loin dans le Sahara, à 500 km d'ici. Dans le Sahara au sud marocain. راكم شفتوا وراكم تمنظرتوا ايوا رانا كشفوا فيهم على حقائقهم سواء زواف ولا هاد العياشه هاد المخزن الصهيوني ورانا لكم بالمرصاد باذن الله. خاوتنا بارك الله فيكم على المشاركه. اسنوا نشوفوا شويه تعليقات بالك نردوا على صحابنا ما شفناش التعليقات تاعهم. ايوا ونختموا هاد اللايف هذا وهذه هي وهذا هو راكم تشوفوا بعينيكم. اكلاونا الزواف وكلاونا المخزن قينونا ما نفتحوش الحدود والزواف غادي نلقوكم باذن الله واحد بواحد باذن الله. هذه هي نيتي الوحيده والاخيره لا لفتح الحدود. بارك الله فيك حمزه. انا الصح رسيت بالصغير على المغرب الصهيوني فوالا هذه هي. لو كان جاو رجال ما يحكموش فوالا. واسمك مارينو نيشان راك في الحدود تو واش دخلك نتايا؟ خلي افريقيا ياك فرنسا هي اللي فقرتها خليهم يروحوا يدوا حقهم من فرنسا. واش دخلك نتايا؟ قال لهم انا حنا هما الشرطه تاع اوروبا حنا لا سيكيوريتي نعسوكم يا واحد الشكام يا مخزن الشكام يا العياشي ينعل بابك هم تاعنا يديروا لهم كيران ويديروا لهم كسموه يعطوهم ياكلوا يعطوهم يشربوا مطالين فيهم ويوصلوهم حتى للحدود. هذا قال له غادي يدونا للصحراء ما نعرفوش كاع هاد البلاصه غادي يقيسونا. ديجا راهم 5 تاع الافارقه ماتوا فيه وقال لك يتيري عليهم طبيب اسبانيولي سمعتوه واش قال؟ قال لك دي بليسير كراف تيراو عليهم حتى بالرصاص. على حنا الجيش تاعنا يتيري عليهم هادو افارقه باينين باللي حراق مسكين على تيري عليه نتايا على تيري عليه. هرب لك خليه يروح ومن بعد تعاود تقبضه والسلام عليكم.
هادي هذا هو خوتنا رانا ناكلو نانير والله لا بصحتك خويا بصحتك. يا ودي يحيى الريف يحيى الريف ويحيى الزفزافي، اقسم برب الكعبه هذوك الدريه تاع عبد الكريم بالخطاب الى رجال، اقسم بربي لا رجال وحنان. حتى في اوروبا رجال نعرفوهم، فهمت خويا العزيز؟ حتى في اوروبا كلاب فرنسا كلاب فرنسا يقول لك يحسوا في الجزائر بلي حنايا ولاد فرنسا. نتوما اللي ولاد فرنسا والشكامه تاع فرنسا هنا على الراس تاع والديكم المخزن نكل. المهم خاوتي انا عينا شويه ما رحموش. حمزه الشعب تاعهم وما رحموش ويت حاله سموه. هذاك اللي قال الفيديو راكم شفتوه كاع تاع اللي كان يبيع السردينه مسكين وداو له السلعه تاعها سيزاوها له ونقص مع السلعه تاعها فرحها، قال لها طحن امو وطحنوه قتلوه مسكين قتلوه هذاك ريفي هذاك ريفي. الريافه مساكين قايسينهم في الجبال، العنصريه كي دايره قايسينهم في الجبال، لا سبيطارات لا والو، ما عاطينهم والو مساكين، لا حقوق لا والو، ومطالين غير في العياشه هذوك اللي يركعوا لهم. نار الراس تاع والديكم. خاوتي بارك الله فيكم على المشاركه، وساعه ندير لكم فيديو هكا. ايوا هذه هذا هو، ورانا واقفين مع بلادنا، ورانا لكم بالمرصاد يا المخزن ويا البلغاري، رانا لكم بالمرصاد باذن الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى، وتلقاو الخير ان شاء الله. خاوتي ما تنساوش صلوا الفجر وادعوا ربي باش يقلع علينا هذا الوباء تاع الكورونا. ان شاء الله يفتحوا الحدود تاع سموه، وخلوا خاوتنا تاع الغربه يدخلوا لبلادهم تانيك. كاين اللي راهم متوحشين، كاين اللي راهم كسموه. فهمتوا خاوتي؟ ادعوا ربي وصلوا ركعتين تاع الفجر ما تنسوش. السلام عليكم وبون ويك.